السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، والصلاة والسلام على رسول الله. رجعنا لكم اخواني من جديد مع حمزة معلوماتي. لأول مرة كتشوفني كنتمنى وكنطلب منك باش تهبط لتحت وتشارك معايا في القناة فضلا وليس أمرا، باش نزيدو الإخوان فيديوهات أخرين، ودير معاك واحد لايك باش يطلع الفيديو إن شاء الله. المهم الإخوان، اليوم غادي نتكلموا على الناس اللي intéressés باش يتقداو من الشكارة عاوتاني. المهم الإخوان، هادي راه قيصرية الشينو، راه قيصرية معروفة في درب عمر. غتجي لساحة النصر الإخوان. أي واحد سول شي على عفوا، أي واحد إخوان سول شي على زنقة الشينوا غادي ينعس عليك. الإخوان، الزنقة هادي كل موسم كتكون فيه الحاجة الموسمية. مثلا دابا راه كاين الدخول المدرسي، كاين les lunch box، كاين هاد les cartables، وكاينين القراعي ديال الماء ديال الدراري الصغار، وكاينين les troussettes، كاينين الألواح أو اللوحات الإلكترونية والعادية. المهم الإخوان، الشكارة راه فيها le choix بزاف الإخوان، هانتوما و راه كاين حتى التقسيط الإخوان هنا باش مزوينة هاد الزنقة هادي فيها حتى التقسيط. إلا بغيتي شكارة الإخوان ولا جوج ولا ثلاثة راه يقدروا يبيعوها لك، ما كاينش حتى شي مشكل. بحال هاد الأخ هذا راه داير هنايا كيبيع هاد البياسات هادو خايدهم. وبالنسبة لثمن الجملة الإخوان راه ثمن مناسب وأحسن من المحلات. الناس اللي غادي يمشيو للمحلات وغادي يجيو هنا غادي يضربوا طلة في هاد الزنقة ديال الشينوا، غادي يشوفوا différence كبيرة ما بين الثمن ديال المحلات والثمن ديال هاد الزنقة هاد الفراش. وبالنسبة للإخوان le choix راه غتلقاو le choix كثير الإخوان، تقريبا واحد على ما أظن واحد 100 موديل تقريبا. داكشي مختلف الإخوان بزاف، غادي تحير، وغادي تلقى le choix بزاف وتتلقط بياسات. إلا كان عندك محل، كما تنقولو حنا في بلاصة راقية وفي قيصرية زوينة راه غتاخد حاجة مزيانة. وحتى هاد اللوازم ديال البحر، واخا البحر دابا خرج إخوان. المهم هادي هي الدخلة ديال الزنقة. هاد السيد هذا هو الأول على اليسار. سولنا على الأثمنة إخوان، قالنا هادي دايرة 50 درهم. وبالنسبة لهادي راه قال لنا الثمن ديالها 25 درهم، فيها اللوان ديالها. ثمن الإخوان راه جد مناسب. هادي راه غتيبيعو فيها 1000 ريال، 1200 ريال. هادي الإخوان قال لنا 30 درهم، ها هي هنايا عامرة كتبان وفيها اللوينات ديالها حتى هي. المهم اللي بغى يجي هذا الأخ هذا راه هو معروف، كاين هنا في الزنقة، هو الأول في هاد الزنقة الإخوان، جيو عنده اللي بغى يقضي الغرض. المهم الإخوان راه هاد الزنقة كاملة الآن، فيها غير اللوازم ديال المحفظة ولا trousses وهاد les lunch box، في الأنواع والأشكال الإخوان، وكل الأثمنة ديالهم الإخوان. هذا راه داير شي 23 درهم. وبالنسبة للشكاير الإخوان راه كاين le choix وكاين ال qualité الإخوان على حساب الثمن. راه كاين ال qualité الإخوان، نشوفوا ال qualité 3 D وهذيك الجرارة ديال الرويض راه inox، حاجة مزيانة، كيبانوا لك السناسل تا هما inox. المهم الإخوان راه كاين ال qualité، راه ماشي غير تقولوا غير الشينوا، راه شينوا راه كاينة الواصلة حتى ل 200 درهم بالجملة. وبالنسبة لهاد القراعي الإخوان راه كيحتاجوهم الدراري ديال الروض والدراري ديال الابتدائي الإخوان، راه كاين هاد الشيء. عندك le choix فين تختار، موديلات كثار بزاف. المهم الإخوان هاد القراعي تا هما ديال les sports وديال الدراري الصغار ديال الابتدائي ديال الاعدادي كلشي كيحتاجهم. هادي lunch box هما راه فيهم le choix بزاف، فيهم موديلات كثار. الناس اللي تيخدموا عبر الانترنت، في الفيسبوك ولا عندهم، الواتساب، اولا عندهم. في الفيسبوك Marketplace. يقدروا يلوحوا بحال الشكيلات، يديروا بحال مثلا هاد الشكاره ويزيدوا عليها دوك les box وقرعه الماء ولا هذا، ويديروا واحد المجموعة ديال les accessoires بحال هكا ويديروا ليهم الثمن ديالهم، وغادي يتباعوا بحول الله. المهم الاخوان، ها نتوما كتشوفوا الناس اللي كما قلت لكم اللي عندها محل بحال هذا نقي وزوين وفي بلاصة راقية، راه غادي ياخدو شكاير بثمن طالع شوية، وشكاير qualité طالعه في ال qualité وطالعه bien sûr في الثمن. ها نتوما كتشوفوا الشكاره كي دايرة، qualité واعرة، qualité زويونه، واخا chinois ولكن راه qualité زايدة. والناس اللي غادي يفرشوا مثلا في الاسواق الاسبوعية ولا في القيصريات ولا هذا، راه كنعرفوا الناس اللي تيخدموا هادشي موسميين. وهاد الزنقة الاخوان راه ما فيهاش غير الشكاره، راه فيها هاد الناس هادو كيديروا هاد les décorations، كيديروا هاد الكراسة، كيديروا بزاف ديال الديكورات ديال المنازل. وبالنسبة للشكاره الاخوان راه بحر، راه غادي تدور ضروري. الا كنتي intéressé بهاد ال domaine ديال الشكاره وبغيتي تحرك في هاد الموسم هذا، راه غادي تلقى داكشي اللي بغيتي في هاد الزنقة وبثمن هابط بزاف على الاثمنه ديال المحلات اللي كتمشي غتمشي ليهم ولا كيمشيو ليهم الناس اللي ما عارفينش هاد الزنقة. المهم localisation الاخوان ديال الزنقة راه غادي نعاودو نقولوها، غتجي لساحه النصر وغادي تسول على زنقه الشينوا، غادي يوريوها لك وغادي تدخل غادي تقدى الغرض ان شاء الله وال quantité اللي بغيتي. راه ماشي تقول هادو راه غير مفرشين شكاير، راه هادشي اللي عندهم، راه اي موديل بغيتيه داكشي quantité اللي بغيتي غادي يجيبوها لك الاخوان. وبالنسبة الاخوان ما تنساوناش باللايكات ديالكم وبالاشتراك ديالكم في القناة، ما غتخسروا والو لا هبطتوا وخليتوا لخوكم واحد الاشتراك. ها هي الاخوان الزنقة، خرجنا منها، ها هي en face معانا دابا. المهم الاخوان كان هذا هو الفيديو ديالنا. ما تنساوش تشوفوا فيديوهات اخرين على واحد السيد غتلقاهم في القناة ديالي، اللي هو السوسي، راه حتى هو اختصاصي في الشكاره، ولكن هذا راه كاين في قريب المحطة ديال ولاد زيان. المهم شوفوا الفيديوهات ديالو، حتى هو عنده اثمنه مزيانه. المهم الاخوان كان هذا هو الفيديو ديالنا، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع حمزة معلومات. وما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناة وبتفعيل زر الجرس باش اي فيديو تحط غادي يوصلك انت الاول، ومن les likes ما تنساوناش الاخوان. كان معكم حمزة معلومات، السلام عليكم ورحمة الله.